بص يا صاحبي، الاول اسف على التاخير. النسخه نزلت بعد تقريبا 12 يوم او 13 يوم. تمام. بس كنت بحضر لك فيها. تمام. دي نسخه مافيا وهتلر السوهاجي فيرجن واحد. النسخه دي بامانه يعني انت اول مره يعني هتشوف فيها اضافات اصلا غريبه. يعني هتقول جت منين الاضافات دي او ازاي تضاف في نسخه مكان متجر؟ ايوه، بما ان انا قلت وافتكرت النسخه دي يا جدعان مكان متجر. يعني انت لو عندك متجر اساسي روح امسحها بالحب، عندك اعمال اساسي روح امسحها ونزل النسخه دي. تمام. طبعا النسخه دي بتقبل قارئ باركود. يعني انت لو رقمك ما بيشتغلش على نسخ معدله تفتح ويب، يعني هتحط رقمك على تليفون اي حد عندكم في البيت بقى، صاحبك اخوك امك اي حاجه. تمام. تدوس على كلمه ويب بتخش على النسخه. طبعا مش هيظهر لك الكلام ده كله، بس هو هيظهر لك حاجه تانية. اول ما تخش تدوس على الثلاث نقط اللي في الشمال هتلاقيهم هنا فوق اكنك بتكتب رقمك. تمام. هيظهر لك كلمه الويب وكلمه الاعدادات، هتصور القارئ الباركود تفتح معاك وتبقى نسخه معدله وانت كده تبقى شغال معدل. تمام. طبعا ده شكل النسخه. هنا الفانز وهنا المصالح والاستيت والكولات يعني. تمام. تمام. طبعا اسف عليا اصوات، والله انا بصور في مش في البيت يعني. تمام. تمام. طبعا هنا عندك اضافه اكتر من حساب، وهنا الكاميرا وهنا البحث، وهنا لو انت عايز تعمل وضع طيران للنسخه وكده. تمام. تمام. بتدوس على الثلاث نقط اللي في الشمال دول فوق كده، بيقول لك هنا اعمل روم والرسائل المميزه بنجمه والاعدادات. تمام. نخش على الاعدادات كده، خصوصيه النسخه. تمام. طبعا انتوا فاهمين الكلام ده كله. وهنا مميزات نسخه، يعني فاهم كلام غريب كده مالكش دعوه بيه. وانا الفانز اللي هو طبعا الصوره بتاعت الشات، اللي هي دي طبعا دي الصوره الاصليه عشان تبقى لايقه مع النسخه نفسها يا صاحبي. وانا اشعار النسخه وتخزين النسخه والكلام ده كله. تمام. تمام يا صاحبي. هنا عندك اباوت النسخه، مافيا كبير الفيوم وهتلر السواقي ومافيا والمافيا وهتلر فيرجن واحد. تمام. تمام. طبعا انت لو لسه مكمل معايا الفيديو طبعا اجباري يعني مش هسيب لك النسخه من غير باسورد. يعني النسخه اضافتها لسه ما وردتكش حاجه يعني. النسخه دي بباسورد وهم رقمين في رقمين. تمام. ما تجيش تقول لي بقى ما سمعتش الارقام والكلام ده كله. هنا عادة تشغيل النسخه، وطبعا هنا مالكش دعوه بيه، ده حاجه مش تمام يعني جوجل. تمام. تمام. آه عادة تشغيل النسخة وكلم رقم مش متسجل. بتكتب أي حاجة حسب بقى أنت معاك. طبعا بتخش شات كده، شكل الشات. وده هنا تذكر فايرز. تمام. تمام. هنا الريكورد، وهنا انتوا فاهمين الباقي طبعا. وهنا دوست هنا يدخلك على الاباوت بتاعك اللي هو رقم تليفونك والنيم بتاعك والكلام ده كله. تمام. تمام. طبعا بقى تعالى نخش على مميزات نسخة مافيا وهتلر السوهاجي يا روحي. ركز يا اخويا بقى معايا. تمام. عندك هنا الاعدادات اللي احنا كنا لسه فيها. عندك هنا اباوت النسخه، الاباوت اللي احنا برضو لسه كنا فيه. هنا خصوصيات مافيا، هنا اخفاء ظهور وتعطيل على التوجيه والمكالمات فاهم شغل كده غريب. تمام. هنا خصوصية الألوان في الشات، لو أنت عايز تغير لون شاتك أنت ولون شاتك هو، فهي حاجات كده غريبة يعني. وهنا فكك من ده يا عم، فكك منه يا اسطى، مالكش دعوة بيه. هتيجي تدوس عليه النسخة تجيب منك كراش، هتهنج منك تقول لي النسخة معفنة. مش هقول لك تاني. هنا النسخ الاحتياطي والاستعادة، لو أنت عايز بقى فاهم تركب ملف بسرعة وفاهم والشغل ده كله. هنا تنظيف ملفات النسخة. تعالى يا اخويا بقى، هنا اكواد حظر ارقام وفك حظر ارقام. انت هتتصدم. هنا عندك كود فك وكود فك وكود فك، 5 اكواد فك. وعندك هنا كود حظر وكود حظر وكود حظر، 3 اكواد حظر. وهنا كود توثيق حسابك على الواتس وكود توثيق حسابك على الواتس. يعني بص يا اخويا، والله العظيم تستحق لايك. يعني النسخه دي يا اسطى مش يعني مش هتضيف فيها حاجه تانية، مش هضيف فيها ايه تاني، مفيش حاجه مش هضيفها يعني. كل حاجه متضافه. خاصية الجودة والملفات اللي هو تحسين جودة الصورة وارسال الفيديوهات بحجم كده يعني، ورسالة صوتية بحجم كده يعني، حاجات غريبة. تمام. تمام. هنا يا اخويا مميزات نسخة مافيا كبير الفيوم. هنا تغيير الوان الكول، الكل يعني النسخة كلها مش الكل اللي هو المكالمة كده يعني. وهنا تخصيص الالوان الخلفيه. وهنا لون كره اللمس تخصيص، اللي هي الكره لما بتيجي تحرك اصبعك فاهم كده يعني. تغيير كلمه اللقطه اللي ده متصل، لو انت عايز تغيرها بقى فاهم بتدوس هنا وبتغير. هنا تعديل تاريخ انشاء المجموع، اللي هو مثلا دلوقتي انت جيت عملت بار دلوقتي. تمام. بتخش تعمل ايه يا اخويا؟ بتخش مثلا تكتب ايه؟ واحد واحد مثلا 2015. حلو. هتخش عندك على البار تلاقي البار 2015 وعند الناس كلها كمان. مشاهدات الحالة مزيفة، اللي هو انت ممكن تكتب هنا 50 مثلا هيظهر لك 50، كتبت 20 هيظهر لك براحتك بقى فاهم.
وهنا تغيير رقم تليفونك عشان تبقى هاكر يا اسطى، فاهم، وتكتب رقمك ورقم الناس بتوع المجال، فاهم، وتخش تقول انا سحبت رقمك، فاهم، شغل يعني شغل غريب كده. وهنا تغيير الرابط المشبوه، يعني لو انت عندك مثلا رابط واحد بعتلك ومشبوه، فانت بتقوم حاطه مثلا الرابط مثلا كده، تمام، انت بتقوم مغير الرابط مثلا كده، وهو هو نفس الرابط وبتخش عليه، فاهم. ده حاجات غريبه كده يا اسطى، مالكش دعوه بيها. هنا خطوط النسخه بالكامل، وهنا تاثيرات النوشات، هنا تعطيل الحالات المثبته واظهار علامه المسؤول سرق، يعني ادمن فيك يا اسطى. رسائل إعادة توجيه، لو فعلت تثبيت أي رسالة هتبعتها في فار أو شات هتبقى إعادة توجيه، يعني أنت لو فعلت أي رسالة هتبعتها بإعادة توجيه. يلغي العلامة المخفية للمرسلة، اللي هو علامة الصح يعني. لو فعلته هترمي فيروس فقط، اللي هو يعني عدم تهنيج. وهنا توفير الطاقة، لو عندك بقى انت بطاريتك ضعيفة وتليفونك ضعيف، فاهم، ومش عايز النسخة تاخد منك شحن كتير بقى الشغل ده كله. وهنا لن تخرج عن النص، فاهم. حاجات برضو. بص يا اسطى، الزرار ده عبارة عن ان انت لو حد مثلا بعت لك رسالة وانت عايز تنسخها، بتفعله بتنسخها اي حتة منها مثلا، فاهم. وهنا اخفاء الحالات الاخيره اللي انت تتفرج، وهنا الحالات اخفاء الحالات اللي تم روايتها اللي هو انت شفتها يعني. اخفاء حالات كتم الصوت. هنا عندك اخويا مافيا كبير الفيوم وهتلر السواجي، مافيا وهتلر صناع العظمه يا ابني انت وهو، مافيا كبير الفيوم وهتلر السواجي، مافيا كبير الفيوم يا حته، هتلر كبير السوهاج يا حته. قم بتنشيط وتغيير الثواني بطريقتك، اللي هو الثواني بقى بتاعت الشات يا اسطى. بتفعل ده كده وتكتب الثواني، فاهم. هنا هتلاقي مكتوب المافيا، مالكش دعوه بيه، مالكش دعوه بالمافيا، تمام. هنا عندك مميزات والحماية والتهنيج، صنع فيروس باسمك، اللي هو هنكتب مثلا هنا المافيا بيحبك فشخ، هتشد مسطرتين كده يا اسطى، هتمسح يعني لو انت فاهم وتدوس كده وخلاص، فاهم، خدته كده تاخده كوبي اهو عندك فوق. هنا طبعا التليفون بتاعي عنك، انا عندي التليفون انا جايب شاشة اصلا، تمام. وهنا عدم تهنيج، عدم قراءة الكونكتات، ولو فعلت هترمي فقط كونكتات، والحماية من كونكت 41، وتشفير الكونكتات تلقائي، عدم استلام جهات اتصال، عدم التهنيج بنسبة 75%، الحماية من الصور، قفل الوجه خالص، الحماية من الصوت، الحماية من كده يعني، فاهم، الحماية من الستوري. اه... احنا كنا فين؟ احنا كنا في مميزات الحماية والتهنيج، تمام. مميزات الواجهة الاسطية، بص يا اخويا، اول رقمين في الباسورد هيكونوا 10، تمام. اسطر الشات عندك بدل السطر 3. اشكال الواجهة عندك برضو بدل الشكل 4. تغيير عداد الرسائل، اللي هو الرسائل يا اسطى، اللي هو تفيك الرسائل، مثلا انت عندك 5 رسائل تخليهم 50، تخليهم 500، تخليهم 1000 براحتك انت. تفعيل صورة الملف الشخصي على الشاشة الرئيسية، اللي هو انت لو فعلت ده، الشاشة الرئيسية لا شاشة النسخة نفسها اللي هي دي مثلا هتبقى صورتك انت اللي انت حاططها خلفية. فصل الجروبات عن الشتات، وده اهم حاجة الناس كلها عايزاها. ظهر رمز اضافة حسابات، ظهر رمز وضع الطيران، تعطيل الدردشة المخفية، تثبيت اكتر من 3 شتات، اخفاء الدردشة المؤرشفة، اظهار شكل متصل الان. عايزه بقى، شوف انت عايزه بقى شكل ايه، ستوري مثل الانستجرام. ما تشغلش بالك يا اسطى، حاجات غريبة مينفعش انت تتفرج عليها اصلا، تمام. طبعا يا اخويا ورجعنا تاني، مميزات الوجع الستايل خلاص خلصنا منها. اضافات مافيا كبير في يوم وهتلر السواجي. تعالى يا اخويا، الرسائل في المجموعة مغلقة، اللي هو ارسال رسائل في الجروب وهو مقفول. تغيير الوجع عند الدخول، تغيير صوت الرسائل المرسلة، فاهم كده، ضيف لك 10. هنا ظهر رمز التحديد التلقائي لجميع الرسائل، حذف الرسالة من عند اي شخص، يعني مثلا انت بعت رسالة لحد او هو بعت لك رسالة وانت عايز تمسحها، تمام، من عنده، ان كان صورة بقى، ان كان رسالة، ان كان ريكورد، ان كان اي حاجة بقى هو يبعتها لك، فاهم، تقوم انت لسه عليها تقوم حذفها من عندك انت، وكأنك حذفتها من عنده برضه، فاهم. يعني لو حد ماسك عليك حاجة وفي الشات وانت معاك عايز تمسحها هتمسحها اصلا، تمام. تغيير فقاعة الرسائل، هنا زر رمز تحديد التلقائي خلاص خلصنا منه. تجاوز الرسائل المحررة عند تنشيط الرسالة سيتم تحريرها لك سيتم تكرارها، لذلك إذا ترسل الشخص أو ثم ظهر مرحبا، فهذا يعني ان قام بتحرير الرسالة، يعني بمعنى هترسل او هيظهر له مرحبا، فاهم كده. ارسال رسالة تحتوي على رابط، يعني كل ما تبعت رسالة هتبقى رابط ليه هو. قراءة الرسائل تلقائي، بمعنى ان انت لو فعلتها كده اي حد يبعت لك رسالة كأنك انت شفتها، حتى انت لو ما دخلتش الشات بس هتظهر لك ان انت شفتها. حرق اي نسخة برسالة، بمعنى هتروح تبعت له نقطة او تبعت له رسالة وهو يرد عليك، هتفعل الزرار ده تعمل عادة تشغيل للنسخة، هتشد ريب تبعت له نقطة، خلاص نسخته بقى في ذمة الله.
تمام. تعطيل حالة الاتصال، اظهار مين رفعك ادمن ومين نزلك، تأكيد ارسال الملاصقة، اظهار علامة المسؤول اللي هو بمعنى اللي هو يعني اظهار اللي هو الادمن. تعطيل رد فعل النقر المزدوج مرتين. ماشي ماشي. ابدأ في كتابة منشن اذا تختفي منشن في الجروب، بس انا خليتها رقم واحد لاجل ان كان في حاجه انا اجربها في دماغي عشان الزرار ما كانش ينفع اصلا في مكان متجر، بس انا ضفته بس مش هينفع اكتب الاسم فوق فخليته لكم رقم واحد. تمام. تغيير اللي هو بدايه الاعجاب. الاعجاب اصلا انت عملت تدوس نقره مرتين دي فاهم جوه الشات يعني. عرض الاتصال السريع، موقف الاتصال السريع. تمام. تمام. هنا تحديثات النسخه، عندك قناه التليجرام بتاعتي انا وهتلر السوهاجي، وقناه اليوتيوب دي بتاعتي انا. تمام يا اخويا. تمام. طب بس انا عايز اوريك حاجه كده على السريع، بما ان انا دخلت على قناتي اليوتيوب. تليفوني واقف اصلا. وانت منهم. ماشي. بص يا اخويا، ده من 8 ايام جايب لي 283، يعني مش عارف ازاي، وده من حوالي اسبوعين جايب لي 606 مشاهده. طبعا دي من حوالي 4 اسابيع جايب لي 425. تمام. لو جينا احنا بقى يا اخويا جبنا في الفيديوهات نفسها. تمام. وجينا دخلنا مثلا على حاجه بسيطه هوريها لكم دلوقتي، اللي هي الفيديوهات الشائعه مثلا او الرائجه، اي حاجه. تمام. عندك ده مش هينفع اذكر اسمه بس هو ده من حوالي 7 شهور، وجاب في اول 3 ايام جاب 3K. ازاي بقى بعد الفتره دي كلها جايب 1K بس في يعني مثلا في 7 شهور؟ اللي هو ازاي؟ معلش ما انا هتجن برضه. امال في 3 ايام جايب 3K ازاي؟ يعني كل يوم ب1K مشاهد، اللي هو 1000 مشاهد. ف اظبطوا معايا الريتش واعملوا شير، لانه والله العظيم عندي السنه هنزل زي ده واقوى منه، وهنزل طرق كتير، بس اما اشوف دعم منكم. طبعا انا عايزك تتابع المنتدى عندي على طول. بس ده اقول لكم حاجه، طبعا انا كنت على استعداد ان انا كنت هنزل لكم هنا. طب شوفوا عايزين انتوا ايه. تمام. انتوا كنتوا معلقين ننزل نسخه واتساب ومميزات التليجرام بالصور فيديو وريكورد في نفس الوقت، وكله علق عليها. الكلام ده قبل شهر واحد. طبعا مارك صاحب شركه واتساب اول ما عرف ان انا هنزل النسخه بكده فهو راح منزل الطريقه قبلي. تمام. بس عامه انتظروا النسخه باذن الله، هتنزل على القناه هنا وهتبقى بمميزات، يعني هي هتبقى نسخه مكان متجر برضو، بس يعني هتكون نسخه بقى هي متجر، بس طبعا بقى انا هضيف لكم كام اضافه كده فيها حلوه، كام شكل برايفسي على الشات كده فاهم، اروق عليكم. بس انا عايز منك دعم مش اكتر. واخر رقمين في الباسورد هيكونوا 90 يا صاحبي. اخر رقمين في الباسورد هيكونوا 90. ما تجيش تقول لي بقى مش عارف ايه واندور ايه فاهم، وانا يا اسطى ما سمعتش اول رقمين انا عليا قلت لك.